قول بقى، قول اتكلم بقى من اول وجديد بقى كده. يا حاج محمد، الحاج محمد الحلواني، سلام عليكم. انا الحاج عبد الله معاك يا حبيبي، احنا بنصور لك من قلب الموقع الوقت اهون، اللوادر والمعدات كلها تمام. ده بالنسبه لاول لودر، ده كوماتسو 470. كوماتسو 470 يا حاج محمد. ها ده كوزاكا، كوزاكا 90، ده كوزاكا 90. ده كوزاكا ده، انما التاني ده كموتسو. ايوه. دي كام ولا؟ الموديلات مع الحاج ابراهيم. طيب. السلعات ده كلها جايه استيراد. يعني دي استعمال خارج. كل ده استعمال خارج. ايوه. الحاجات ده لسه ما اشتغلتش هنا. ده بقى كوماتسو 500. اللي هو اللي على شمالي ده. تعالى نصوره له بعد. انما ده كوزاكا 90. ده كوماتسو 500.